لا إله إلا الله الحليم العظيم، لا إله إلا الله الرحمن الرحيم، لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش الكريم، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، ما شاء الله وما لم يشأ لم يكن، السماء سماؤه والأرض أرضه والملك ملكه والأمر أمره والملك ملكه والخلق خلقه ونحن خلق من خلقه، فتبارك الله أحسن الخالقين. سبحان من سبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته، سبحان من بكت من خشيته العيون، سبحان من أمره كاف ونون، سبحان من سبح بحمده الأولون، سبحان الذي في السماء عرشه، سبحان الذي في الأرض سلطانه، سبحان الذي في البحر سبيله، سبحان الذي في جهنم سطوته، سبحان الذي في الجنة رحمته، سبحان الذي في القيامة عدله، سبحان الذي في القبر قضاؤه، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا.